معاشر الإخوة، لا صلاح إلا بالثبات، ولا نجاة إلا بالإخلاص، والقلب أحق من حرس، والجوارح أكرم ما حمي، وما صدق صادق فرد، ولا طرق الباب مخلص فصد، والله كاف عبده، وكلما زادت طاعة العبد ازدادت كفاية الله له، كما قرر ذلك الحافظ ابن القيم رحمه الله. فليلجأ العبد إلى حرم الإنابة، وليطرق في الأسحار باب الإجابة، ومن صدق في توبته ظهر الندم في قلبه، وأقلع عن ذنبه، وعزم على عدم العود، وأتبع السيئة الحسنة. اللهم وفقنا للعبرة، وأقل منا العثرة، وآزل عنا الحسرة، ولا تدعنا في غمرة، ولا تأخذنا على غرة. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.